السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه شكلها حلو جدا، مميزه قوي وسهله جدا. هنشتغل في الشنطه دي بخيط مكرميه قطن. ينفع تستخدمي طبعا فيها اي نوع خيط، ممكن تستخدمي خيط مكرميه مصري، مكرميه سلسله، خيط مكرميه روسي. اي نوع خيط متاح عندك ينفع تستخدمي فيه. هستخدم مع الخيط ده عشان هو سمكه وسط، هستخدم معاه رقم 4 مليمتر. يلا نبدأ على الطريقة. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو اول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة، وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هنبدأ حبايبي نعمل عقدة بداية ونشتغل 24 سلسلة. اشتغلت 24 سلسلة، الطول بتاعهم 16 سنتي. هعمل سلسلة ارتفاع وهلف الشغل، وفي الحلقات اللي في الظهر دي هشتغل غرز حشو. غرزة حشو، واللي بعديها برضو هعمل غرزة حشو. هشتغل 24 غرزة حشو. اشتغلت 24 غرزة حشو، هعمل سلسلة ارتفاع وهلف الشغل عشان اشتغل السطر اللي بعد كده. اول غرزة هشتغل فيها تحت الحلقتين غرزة حشو. الغرزة اللي بعديها هشتغل فيها غرزة فشارة. غرزة الفشارة باخد لفة وادخل تحت الحلقتين، اخد لفة واخرج. معايا 3 حلقات، هاخد لفة واخرج من 2 بس. ده كده عمود غير مكتمل، هكمل 2 عمود تاني غير مكتمل. هاخد لفة وادخل، اخد لفة واخرج، هاخد لفة واخرج من الحلقتين دول. كده معايا 3 حلقات على الابرة. هكمل تاني، انا عملت 2 عمود، هكمل تاني تالت عمود غير مكتمل اهو. هاخد لفة واخرج من الاتنين دول. كده معايا 4 حلقات على الابرة، هاخد لفة واخرج منهم كلهم. الغرزة اللي بعديها هعملها غرزة حشو. السطر ده عملنا فيه غرزة فشارة واحدة بس. هكمل لحد ما اخلص السطر كله بغرز الحشو. خلصت السطر كله بغرزة الحشو، هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهكمل السطر ده كله بغرز الحشو. 24 غرزة حشو. اشتغلت السطر كله بغرز الحشو، هرتفع سلسلة وهلف الشغل. اما اكون بشتغل من الظهر كده هشتغل غرزة الفشارة بتاعتنا. تمام. هبتدي اول غرزة اعمل حشو، وتاني غرزة هعمل الفشارة. هاخد لفة وادخل واخرج، اعمل عمود غير مكتمل واعمل كمان 2 عمود غير مكتمل. هاخد لفة واخرج منهم كلهم. بعد كده هشتغل غرزة حشو، وحاولي تضيقي غرزة الحشو دي، يعني ما تخليهاش واسعة، لا حاولي تضيقيها على قد ما تقدري علشان الغرزة تبرز معاكي. كده احنا عملنا غرزة فشارة. هعمل كمان غرزة فشارة بعد غرزة الحشو، يعني احنا بنقفلها بغرزة حشو، والغرزة اللي بعديها على طول بنعمل تاني فشارة. وهقفل بغرزة حشو، وهكمل السطر كله بغرز الحشو. انا هنا اول سطر عملت غرزة واحدة فشارة، السطر ده عملت غرزتين، السطر التالت هعمل 3 غرز وهكذا. هكمل السطر.
خلصت السطر كله بغرز الحشو، هرتفع سلسلة وهلف الشغل. لما يكون غرزة الفشارة في الامام كده في وشي، بشتغل السطر كله بغرز حشو. خلصت السطر بغرز الحشو، هرتفع سلسلة، هلف الشغل. لما اكون بشتغل من الظهر بشتغل غرزة الفشارة بتاعتي. اول غرزة بنشتغلها حشو، وبعد كده هنشتغل الدور ده 3 غرزة فشارة. احنا اشتغلنا اول سطر غرزة وهنا غرزتين، هنا هنشتغل 3. كده انا اشتغلت 3 غرزة فشارة. هكمل السطر غرز حشو، وبعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل، واكمل تاني غرز حشو والف الشغل، واشتغل السطر الجاي اول غرزة غرزة حشو، وبعد كده هشتغل 4 غرزة فشارة واكمل السطر، وهكذا لحد ما اوصل عدد غرز وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. كده انا اشتغلت لحد ما عملت 19 سطر. هنا 9 غرزة فشار. عايزة تكملي وتكبري القلاب اكتر من كده مفيش مشكلة زي ما انت حابة. انا خلاص ده العرض اللي انا هعمله والطول. 18 سنتي، الطول 15 سنتي. بعد كده هكمل بقى غرز حشو عادي، مش هعمل غرزة فشارة تاني. ده القلاب. هبتدي اكمل في الظهر، هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل تحت الحلقتين غرز حشو. هكمل لحد ما اوصل لاخر السطر وارتفع سلسله، واكمل لحد ما اطلع عدد سطور وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. كده انا اشتغلت 20 سطر، طولها كلها 29 سنتي. هبتدي احوطها بغرز الحشو لحد هنا. الغرزه دي اخر غرزه اشتغلتها في السطر، هشتغل كمان غرزه حشو في نفس المكان، وهكمل غرز حشو لحد ما اوصل هنا لعقدة البداية دي اشتغل فيها 2 حشو. هكمل في كل غرزة، كل سطر هشتغل فيه غرزة حشو. هنا اهو. اشتغلت السطر كله بغرز الحشو. هنا عند عقدة البداية دي هشتغل 2 حشو. هكمل في كل غرزة غرزة واحدة بس لحد ما اوصل للغرزة اللي هنا. كده انا خلصت السطر، فاضل اخر غرزة هشتغل فيها 2 حشو. هكمل في كل غرزة غرزة لحد ما اوصل هنا. كل سطر هشتغل فيه غرزة واحدة بس.
كده انا خلاص خلصت القطعة دي، ده الظهر وده القلاب، هتبقى بالشكل ده كده. هنبتدي نعمل الامام. انا عملته، اشتغلت 24 غرزة حشو وارتفعت 18 سطر وحوطتها بغرز الحشو زي القطعة دي بالظبط، بس اشتغلت 24 غرزة زي القطعة برضو، بس ارتفعت 18 سطر وحوطتها كده بغرز الحشو. اشتغلت هنا 2 حشو وهنا 2 حشو وهنا، وقفلتها. كده هبدأ اعمل القاعدة بالجناب، هتبقى قطعة واحدة. هعمل عقدة بداية وهعمل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. ده هيبقى عمق الشنطة من جوه. لو عايزة الشنطة اعرض من كده تمام كبريه، يعني اعملي 8 او 10. هعمل سلسلة ارتفاع وهلف الشغل وهشتغل في الحلقات اللي في الظهر دي غرز حشو. ادي 1 دول كده 6 غرز. هعمل سلسلة ارتفاع والف الشغل واشتغل تحت الحلقتين برضو 6 غرز حشو. ده كده تاني سطر. هرتفع سلسلة وهعمل تالت سطر، هعمل غرز حشو ولحد ما اوصل لاخر السطر وارتفع سلسلة واكمل، وهكذا لحد ما اطلع 60 سطر. هكمل 60 سطر ونرجع نكمل. كده انا اشتغلت 60 سطر وحوطتها بغرز الحشو. اشتغلت هنا غرزتين حشو وهنا غرزتين حشو وهنا غرزتين حشو وقفلتها هنا. كده خلاص انا عملت الجناب بالقاعدة تمام، وعملت الامام وعملت الخلف والقلاب. فاضل ان احنا نجمعهم مع بعض. كده انا جمعت القاعدة والجناب في الامام، هبتدي اجمعهم مع بعض في الخلف. ممكن تحط لها من هنا كليبستين اللي هو المغناطيس وتركبي لها اي اكسسوار جلد وخلاص، او ممكن تحط لها اي قفل مناسب معاكي. انا هركب لها القفل ده
قفل مسطرة. كده حبايبي خلاص الشنطه خلصت معايا. اخدت بالظبط 400 جرام خيط مكرميه قطن، ينفع زي ما قلت تستخدمي فيها اي نوع خيط تاني، وهتاخد حوالي نص كيلو لو خيط مكرميه سلسله. كده خلاص حبايبي الشنطه خلصت. لو عجبتك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.